السلام عليكم متابعات ديالي عزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. المتابعات ديالي عزاز الغاليين، مرحبا بكم والف مرحبا. ايوا اليوم غادي نشارك معكم واحد الروتين ديالي. غندير نوجد معكم الغداء، عندي واحد الحوته، ايوا غادي نوجدها معكم الغداء ان شاء الله يا ربي. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، ها الحوته ديالي اللي عندي، ايوا دابا غادي ننقيها. هانتوما الحبيبات ديالي نحيد لهداك الشوك كاملين، هذيك اللي فيهم الشوك كنحيدهم من الاول بالمقص. المقص مزيان كيساعدنا ننقيو به الحوت الا فيه شي شوك ولا شي حاجة باش ما تضرناش في اليدين. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، هاد الحوته كبيرة، ايوا نتوما راها جديد. ايوا كنقيها كنحيدها القشرة، هادو راه فيهم القشرة بزاف. المتابعات ديالي عزيز الغاليين، الحوته ما منقيه ما والو، شريتها هكذا. ايوا دابا غنقيها. ايوا راني نقيتها، حيدتها كاع داك القشرة، ودابا غادي نحيد هذاك المصران ديالها. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، نتوما نصوب لها نحيدها داك الجناب ديال الراس. كاين اللي كيحيدوا الراس الحوت، انا ما كنحيدوش داك الراس، راه زوين فيه البنه زوينة. كاين شي بعض كنشوفوهم كيحيدوها داك الراس، كيحيدوه كيديروا غير اللحم. هذيك الراس مزيانه، فيه واحد البنه والله العظيم، فيه واحد البنه زوينة، ماشي راه زوين بنادم يديرو، علاش غنحيدوه؟ هانتوما الحبيبات ديالي كنحيدوه داك اللي فيه لداخل في الراس وفي الكرش ديالو كامل، نقيها مزيان. وليت انا كزاره البنات. والله العظيم. ايوا دابا نغسلوها مزيان. هانتوما الحوته ديالنا غادي نغسلوها مزيان مزيان، نحيدو فيه كلشي، ما نخليو فيها حتى شي حاجة ديال الدم ولا نصاوبوها مزيان. ايوا هانتوما الحبيبات ديالي، ما تنساونيش بواحد ال like الا شفتي الفيديو ديالي حبيبه ديالي، يا المتابعين ديالي عزاز الغاليين، ما تنساونيش ال like like like، شجعونا ودعمونا، ديرونا شوية ديال اللايكات باش يطلع لينا شوية الفيديو. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين ديالنا العزاز الغاليين. شحال ما حطيت معكم شي فيديو، ها كنتعطل في الفيديوهات حيت كيكون عندي شي ظروف هكذا باش ما كنحطش الفيديوهات كل نهار شي بعض المرات. ايوا هانتوما الحبيبات ديالي، هانتوما انا هاد الحوته ما بغيتهاش نديرها كاملة، اللي بغى يديرها في الفران يديرها. ايوا انا بغيت نديرها هكا وصافي، نديرها في الكميله كتجي زوينة، حتى في الكميله كتجي زوينة. ايوا نتوما الحبيبات ديالي كنقطعها طروفات. هانتوما الحبيبات ديالي كنقطعها. ايوا هانتوما دابا نغسلوها مزيان. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي المتابعات ديالي عزاز الغاليين، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. ايوا نتوما الحبيبات ديالي راه غسلتها مزيان هاد الحوته، فيهم داك القشرة ديالهم يا ربي ملي كتلصق ما كاين اللي حيدها. والله العظيم ملي كتنقي الحوت في الكوزينة يا ربي يا ربي كتبقى الكوزينة ماشي كوزينه، والله العظيم البنات. ايوا حنا بغينا غير نشاركو معكم، كلشي كيعرف يدير الحوت، كلشي كيعرف ينقي الحوت، الا المتابعات المبتدئات ديالنا. عفوا البنات نقول لكم متابعي المبتدئات، نقول لكم متابعات. ايوا ما ديوهاش فيا الحبيبات ديالي، غيدوزوها. ايوا المبتدئات ديالنا البنيتات ديالنا صغارين، مازال ما عارفينش كيفاش يعدلوا الحوت وكيفاش ينقيوه وكيفاش ايوا يتعلموا. كلشي كيتعلم الحبيبات ديالي كاملين كنتعلموا، حتى واحد ما خلق معلم، كاملين كنتعلموا. ايوا دابا درت شوية ديال القزبور ومعكنوس والثومه. دابا كنقي الثومه، يلا درت شوية ديال القزبر ومعكنوس. راه الحوت كيعجبلو التشرموله، كيعجبلو القزبر ومعكنوس بالزايد والثومه باش كيجي الحوت زوين. الا بغيتي الحوت يجيك بنين وزوين كثري شرموله، كثري شرموله يا المتابعات ديالي عزاز الغاليين الشرموله. ايوا دابا غسلت داك القزبر ومعكنوس، دابا غادي نقطعوه مزيان، نخليوه رقيق بزاف. ايوا نقطعوه مزيان مزيان، ما بغيتش نديرو في ال hachoir، قلت غندير غير شوية وصافي. علاش غنوسخ ال hachoir؟ عاود نجبدها ونغسلها. راه البرد المتابعات ديالي عزاز الغاليين، والله واحد البرد ما نقولكمش. اليوم حنا كانت صبحت عندنا الشتاء، كان صبحت عندنا الشتاء تبارك الله. ايوا دابا راه الغمام وصافي، مشات الشتاء، دابا بقى الغمام. مرة كتجي الشتاء، مرة كيجي البرد، مرة كتجي الشمس، الجو متقلب. ايوا الحمد لله يا ربي العالمين. ايوا حنا الحبيبات ديالي دابا كنقطع داك القزبر ومعكنوس، راني قطعته مزيان مزيان، كيقطع رقيق. ما بغيتش انا القزبوري كيجيني طروفات كبار، كيعجبني نقطعو صغير رقيق. ايوا الا بغيتي ديري في ال hachoir ديروه في ال hachoir، دغيا كتسرعوه ديروه، ولكن انا ما بغيتش نوسخ ال hachoir المتابعين ديالي عزاز الغاليين. البرد الحبيبات ديالي ما كاين اللي غادي يغسل المواعن، والله العظيم كنغسلهم بالسيف، والله العظيم. مع هذا البرد الماء بارد عندنا، الماء بارد بارد بحال الثلج والله العظيم. ايوا الحمد لله يا ربي العالمين، الحمد لله. ايوا دابا نحطوا الحوت ديالنا في واحد هاد الطبسيل ونضيفوا عليه القزبر ومعكنوس والثومه. ايوا هانتوما الحبيبات ديالي. ايوا دابا نقطعوا هاد الحامضه، غادي نعصروا فيها واحد النص ديال الحامضه، هانتوما نعصروا فيه. الحامض راه مزيان في الحوت. هانتوما الحبيبات ديالي دابا عصرنا داك الحامضه نص، وها درنا غير النص. نضيفو دابا العطريه، درنا البزار والخرقوم، تحميره، وسكينجبير، ونديرو الكمون. الكمون مزيان في الحوت. ايوا نديرو مليحة، ما نكثروش الملحة، راه الحوت الا كثرتي فيه الملحة كيجي مالح. ايوا دابا نشرملوها الحبيبات ديالي، ما نضيفو لا الزيت لا والو. الا ضفنا الزيت في الشرموله ديال الحوت راك ما كتدخلش فيه العطريه، داك الشرموله ما كتدخلش في الحوت. الا درتي الزيت، كان ما نديروش الزيت، كنشرملو هكا بلا زيت باش داك الشرموله كتدخل في الحوت، كتبنن الحوت. هانتوما الحبيبات ديالي، اللي بغى يضيف شوية ديال الزعتر يضيفو. انا وليداتي ما كيعجبهمش الزعتر في الحوت، كيجي زوين الزعتر في الحوت ولا الحامض مسير. انا عصرت فيه غير الحامض هكاك عصير وصافي. ايوا خليته على جنب. ايوا دابا جبت واحد البصله وواحد مطيشه صافي. المتابعات ديالي عزيز الغاليين، هاد الحوت غنديرو غير مع مطيشه وبصله فقط. لا بطاطا لا 16 لا 17. هاي المتابعات ديالي عزاز الغاليين. ايوا دابا غادي نقطعو ديك البصيله، هانتوما الحبيبات ديالي نقطعوه مدور، هاكم نديروه مدورة، قطعوه مدور. نتوما اللي بغيتو كما بغيتو تقطعوا البصله ديالكم قطعها. ايوا نتوما حبيبات ديالي هكذا مدور كتجي زوينة، راه البصله كتذوب ما كتبانش كاع لا مدورة لا والو، دغيا كتذوب. ايوا دابا نحطوا البصله ديالنا في الكميله ديالنا. هانتوما حبيبات ديالي. تبقاو الحبيبات ديالي تفرجوني في الفيديو من الاول حتى الاخر باش يطلعوا لي شوية السوايع. الله يحفظكم ويجازيكم بخير. بغيت يطلعوني شوية السوايع. واخا ما بغيتوش تفرجوا فيه طلقوا الفيديو وخليوه حتى يكمل. والله الا بغيت نكمل هذاك السوايع راه فوقاش وانا كاع ما كملتهم. ايوا دابا هزيت هاد المطيشه، غادي نحكوها، ما نديروهاش هكذاك، نحكها وصافي. نحكوها في هذيك الطبسي بعدا غادي نحكو فيه، ما كاين ما نوسخو المواعن البنات، ما توسخوش المواعن، جبد هذا عاود هذا جبد هذا وتبقاي تحصلي فيهم. بنادم يدوز دغيا غير واحد الطبسي دوزي فيه كلشي. ديروا لي اقتصاد البنات، دابا البرد شكون يغسل المواعن؟ الله الا. ايوا دابا نضيفو مطيشه ديالنا، هانتوما درت غير واحد المطيشه وصافي حيت الحوته صغيرة. الا كاين الحوت بزاف نكثروا جوج مطيشات جوج بصلات، ولكن انا درت غير واحد البصله وواحد المطيشه صافي. ايوا دابا غنضيفوه، نضيفو الزيت ونمشيو نديروه فوق البوطه نخليوه يتشحر. ايوا نتوما الحبيبات ديالي حطيت فيه شوية واحد نص ديال الحامض. ايوا نضيفو على نديروه فوق البوطه ونخليوه يتشحر. ايوا دابا هي البنات، دابا خصنا نغسلو المواعن. دابا خصنا نغسلو المواعن البنات. والحوت الا ما غسلتيهش مزيان بجافيل والصابون راه كتولي كوزينه ريحه، يا سلام الريحة ديال الحوت. ايوا دابا درت شوية جافيل ودرت الصابون اوني وندير جافيل، يعني كنكثر جافيل باش ريحه الحوت ما تبقاش ليا في الكوزينة. ايوا نتوما حبيبات ديالي درت جافيل واوني نغسل هاد البانيود. ايوا نغسل مزيان، ما عنديش المواعن غير هادو صافي اللي كندرت فيهم الحوت صافي. باش قلت لكم البنات ما تبقاوش تضيعوا المواعن، نجبد هادي ونجبد هادي ونبقى حاصله فيهم. اكثر هي الحوت راه فيه الريحة، الا ما غسلتيهش مزيان بجافيل راه كتبقى فيه داك الريحة. والله الا بنادم خص يقتصد، ما نبقاوش نجبدو. يعني ما انا كندير معكم فيديو ما فيه بو شي حاجة ديال الزبون ولا ديال كندير معكم فيديو ديالي عادية. انتم الحبيبات ديالي كما كندير في داري كنديرو في الفيديو، ما كنتخبع حتى شي حاجة، ما كندير والو، لا الشيكي لا البيكي. لا الشيكي لا البيكي البنات. ايوا نتوما الحبيبات ديالي بغيت نضحككم شوية، خصنا نحكو كلشي. ملي كنقيو الحوت راه كلشي كيطير، كلشي كينقز الحيوط، خصنا نغسلوهم مزيان ونمسحوهم مزيان بجافيل. ايوا نتوما الحبيبات ديالي نحكو مزيان جافيل والصابون باش يحيد لينا الريحة ديال الحوت. ايوا هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. دابا نغسلو المواعن ديالنا والكميله ديالنا راه كتشحر، كنشحر الحوت ديالنا نخليوه يتشحر مزيان. ايوا نتوما الحبيبات ديالي بغيت نشارك معكم الغدا ديالي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. ايوا نتوما الحبيبات ديالي نتوما صافي كملنا غسلنا كلشي. ايوا دابا الكميله ديالنا تشحرات. ايوا دابا غادي نضيفوه شوية ديال الروا، نديرو شوية ديال الماء، ما نديروش بزاف حيت الحوت ما كيبغيش الماء بزاف. ايوا الكميله ديالنا طابت. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، دابا صافي نعمرو نتغداو. هانتوما كي جا الحوت ديالي، جا يا سلام، ما نقولكمش البنات، جا واحد البناء ما نقولكمش. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. ايوا بسلامه عليكم يا المتابعات ديالي عزاز الغاليين، سلامه.